صباح الخير. عم نعمل سجق، نحط ملقة زيت هالقد، نعملها من لولحة هيك شوي مشان ما يلزق السجقات. هولي 4 نص كيلو، بدي أعملها هيك وأقشرها. ها نعملها هيك، عم نشيل القشرة وبدنا نحطها بالطنجرة هيك، نقبعها كلها، نشد عليها منيح. هيك عم نعمل هيك. وحدة تاني كمان عم نقشرها، نحنا بنشيل هيدي، نشيل الجلدة هيدي كلها. ها شيلت. هاي التالت وحدة كمان عم نقصها، بنشيل القشرة هيك. هلا بنحطهم على نار خفيفة. بعد في وحدة كبينا هول القشرات، بنكبهم هول. هنولع الغاز على نار متوسطة، لا خفيفة هالقد، لا خفيفة ولا قوية. هلا بنتركهم، هلا هني بدهم يرموا مي، هيك بنعملهم. ها ونغطيهم كل 3 دقايق، بس نحسهم عم بيزموا بنحركهم. هلا عم بهالوقت بكون عم نفرم البندورة، يعني ولا خشنين ولا ناعمين مثل التبولة. ها هيك نبرمها برم مثل طابولة التبولة. عم نحضرهم تا بس يستوي السجق شوي، بلش يستوي شوي بنسقط البندورة. عم بفرم 4 روس بندورة، هي برحلة البندورة السجق. عندك في منهم ما بيحبوها البندورة، بحبوها حرة. هاي البندورة بتكسر من حرة وطيبة بتطلع. هاو من بعد دقيقتين عم يرموا. ها شفتوا كيف؟ نعملهم هيك تينعموا، بس يستووا منيح بنسقط البندورة، نقلبهم هيك، بنحركهم ونرجع بنغطيهم كل دقيقتين بتحركوهم. هولي 4 روس بندورة، فيكن تحطوا أكتر، فيكن تقللوا، كل واحد عذوقه. هون من بعد كمان دقيقتين، ليك كيف عم ترمي، عم يرمي مي. بدهم هول بياخدوا نص ساعة تقريبا مع البندورة تستوي اللحمة منيح، ريحتهم بتشهي. بعد ربع ساعة هيدا السجق أخذ ربع ساعة. هلأ هيك، هلأ بنسقط البندورة لأن بلش ينشف. ايه بنسقط البندورة، والبندورة بده معه شي ربع ساعة، كلها على بعضها نص ساعة الأكلة. نحركهم هيك مع بعضهم تتدبل البندورة. كل دقيقتين نحركهم. هلا بتدبل البندورة خلص، هاي هي بنغطيهم. من بعد ما سقطنا البندورة بعد دقيقتين نحركها تتدبل البندورة. بنضلنا نحركها هيك تتدبل بندورة، بتخلص الطبخة بدها نص ساعة. بلشت تدبل بندورة، نغطيها. هاي من بعد ربع ساعة حطينا البندورة معها ربع ساعة خلصت. هلا فينا نطفي النار، وألف صحتين.